المزمور المئة والسادس والاربعون هللويا سبح يا نفس الرب أسبح الرب في حياتي وأرنم لإلهي ما دمت موجودا لا تتكل على الرؤساء ولا على ابن آدم حيث لا خلاص عنده تخرج روحه فيعود إلى ترابه في ذلك اليوم نفسه تهلك أفكاره طوبى لمن إله يعقوب معينه ورجاؤه على الرب إلهه الصانع السموات والأرض البحر وكل ما فيها الحافظ الأمانة إلى الأبد المجر حكما للمظلومين المعت خبزا للجياع الرب يطلق الأسرى الرب يفتح أعين العمي الرب يقوم المنحنين الرب يحب الصديقين الرب يحفظ الغرباء يعدد اليتيم والأرملى أما طريق الأشرار فيعوجه يملك الرب إلى الأبد إله كياسه يون إلى دور فدور هللويا المزمور المزمور المئة والسابع والأربعون سبحوا الرب لأن الترنم لإلهنا صالح لأنه ملز التسبيح لائق الرب يبنئ رشليم يجمع منفي إسرائيل يشفي المنكسري القلوب ويجبر كسرهم يحصي عدد الكواكب يدعو كلها بأسماء عظيم هو ربنا وعظيم القوة لفهمه لا إحصاء الرب يرفع الودعاء ويدعو الأشرار إلى الأرض أجيب الرب بحمد رنم لإلهنا بعود الكاس السموات سحابا المهيئ للأرض مطرا المنبت الجبال عشبا المعتل البهائم طعامها لفراخ الغربان التي تصرخ لا يسر بقوة الخيل لا يرضى بساقي الرجل يرضى الرب بأتقيائه بالراجين رحمته سبح يا أورو شليم الرب سبحي إله كياسه يون لأنه قد شدد عوارد أبوابك بارك أبنائك داخلك الذي يجعل تخومك سلاما ويشبعك من شحم الحنطة يرسل كلمته في الأرض سريعا جدا يجري قوله الذي يعطي السلج كالصوف ويذر السقيع كالرمادي يلقي جمده هللويا المزمور المئة والثامن والأربعون هللويا سبحوا الرب من السماوات سبحوه في الأعالي سبحوه يا جميع ملائكته سبحوه كل جنوده سبحيه يا أيتها الشمس والقمر سبحيه يا جميع كواكب النور سبحيه يا سماء السماوات ويا أيتها المياه التي فوق السماوات لتسبح اسم الرب لأنه أمر فخلقت وثبتها إلى الدهر والأبد وضعا لها حدا فلن تتعداه سبحي الرب من الأرض يا أيتها التنانين وكل الأججي النار والبرد الثلج والضباب الريح العاصفة الصانعة كلمته الجبال وكل الآكام الشجر المثمر وكل الأرز الوحوش وكل البهائم الدبابات والطيور ذوات الأجنحة ملوك الأرض وكل الشعوب الرؤساء وكل قضاة الأرض الأحداث والعذار أيضا الشيوخ مع الفتيان ليسبح اسم الرب لأنه قد تعال اسمه وحده مجده فوق الأرض والسماوات وينصب قرنا لشعبه فخرا لجميع أتقيائه لبني اسرائيل الشعب القريب إليه هللويا المزمور المئة والتاسع والأربعون هللويا غن للرب ترنيمة جديدة تسبيحته في جماعة الأتقياء ليفرح اسرائيل بخالقه ليبتهج بن سهيون بملكهم ليسبح اسمه برقص بدف وعود ليرنم له لأن الرب راد عن شعبه يجمل الودعاء بالخلاص ليبتهج الأتقياء بمجد ليرنم على مضاجعهم تنويهات الله في أفواههم وسيف ذو حدين في يدهم ليصنعوا نقمة في الأمم وتأديبات في الشعوب لأسر ملوكهم بقيود وشرفائهم بكبول من حديد ليجروا بهم الحكم المكتوب كرامة هذا لجميع أتقيائه هللويا المزمور المئة والخمسون هللويا سبحوا الله في قدسه سبحوه في فلك قوته سبحوه على قوته سبحوه حسب كثرة عظمته سبحوه بصوت الصور سبحوه برباب وعود سبحوه بدف ورقص سبحوه بأوتار ومزمار سبحوه بصنوج التصويت سبحوه بصنوج الهتاف كل نسمة فلتسبح الرب هللويا سفر الأمثال الفصل الحادي والثلاثون كلامه للمئي الملك مسا الذي علمته إياه أمه ماذا يا بني ثم ماذا يا ابن أحشائي ثم ماذا يا ابن نذوري لا تعطي قوتك للنساء ولا طرقك لمهلكات الملوك ليس للملوك يا لمئيل ليس للملوك أن يشرب خمرا ولا للعظماء المسكر لألا يشرب وينس الأحكام ويحرف حقوق كل أبناء البؤس أعط مسكرا لهالك وخمرا لذوي النفوس المرة يشرب وينس فقره ولا يذكر تعبه بعد افتح فمك لأجل الأخرس وفي دعوة كل يتيم افتح فمك قضي بالحق وحامي عن البائس والمسكين امرأة فاضلة من يجدها فإنا ثمنها يفوق لآلئ بها يثق قلب زوجها فلا يعوزه ربح تصنع له خيرا لا شرا كل أيام حياتها تطلب صوفا وكتانا وتشتغل بيدين راديتين هي كسفن التاجر تجلب طعامها من بعيد وتقوم والليل لم ينتهي بعد وتعت أكلا لأهلها ونصيبا لفتياتها تتأمل حقلا فتأخذه وبسمر يديها تغرس كرما تنطق حقويها بالقوة وتشدد ذراعيها تشعر أن تجارتها رابحة سراجها لا ينطفئ في الليل تمد يديها إلى المكب وتمسك كفاها بالمغزل تبسط كفها إلى البائس وتمد يديها إلى المسكين لا تخشى على بيتها من السلج لأن كل أهل بيتها لابسون قرمزا تعمل لنفسها أغطية لبسها كتان وأرجوان زوجها معروف في الأبواب حين يجلس بين شيوخ الأرض تصنع قمصانا وتبيعها وتعرض مناطق على التاجر العز والبهاء لباسها وتضحك على الزمن الآتي تفتح فمها بالحكمة وفي لسانها سنة المعروف تراقب طرق أهل بيتها ولا تأكل خبز الكسل يقوم أولادها ويطوبونها زوجها أيضا فيمدحها بنات كثيرات عملنا فضلا أما أنت ففقتي عليهنا جميعا الحسن خداع والجمال باطل أما المرأة التي تتق الرب فتمدح أعطوها من سمر يديها والتمدحها في الأبواب أعمالها